الوهرانيه كنت نهضرها parce que كنت نروح بزاف هكا لوهران و j'ai des amis هكا من وهران، mais beaucoup plus c'était محمد كي نهضر معاه من الالو الاولى للالو الاخرى غير الوهرانيه، et c'était là وين كنت نشدها. même كي كنت نلعب parfois هو il improvise، عنده يروح بزاف بعيد في l'improvisation، وانا باش ن improviser معاه c'était بالوهرانيه، كنت من داك نكروش نسي نخمم en même temps شحال نقول، mais il était là enfin يعطيني le mot clé باش نخرج بالوهرانيه، parce que je maîtrise pas vraiment la langue oranaise كيما يعني rapidement هكا كيما يهضرها هو، mais كنت نسلكها quand même. طيب، وش كنت تقولي لنا واش قدم لك ربما خساني او ياسين لديما، لشخصية ديما او لنريمان كممثله في هذا الدور؟ Je dirais que c'est un plus, c'est un partenaire اللي رفدت منه بزاف عفايس، et نقدر نشهد له ثاني بلي انسان يحب بزاف خدمته، genre يقدر تمتم يروح يخرج من ال personnage تاعو غير على جال خدمته. قالوا تقعد واقف. ما يقعدش. محمد ما تقعدش يعني. نعم. l'écran هنا، انا نقول لك l'écran هنا وهو هنا واقف وديرك. و des fois شفت من تكون par exemple séquence كيما par exemple séquence اللي ياسين مع عيسى، ياسين يزقع على عيسى، ولا تاع البارح من بوها يجي نهضر معاه، شفت من par exemple équipe تكون تفرجها وال joueur تاعك يبغي يدير بينارتي، تخرج تعاود تشوف لا ماركاه لا ما ماركاش، انه نولي ن déplacer نروح ال couloir العظيم نخرج من هكا ونشوف les réactions تاع الناس، نخاف من روحي كاع، نخاف من روحي هكا، ما نقدرش نتفرج روحي، jamais تفرجت روحي قاعد. Même في كوميكا، même صوالح هكا صغار تاع كنا في الناس السطح بكري نتفرجوا parce que كنا عايشين في رحبه، نتفرجوا روحنا، نشوف روحي واقف. واقف هنا يوقف لك في وجهك. طيب، نشوفوا بعض المقاطع مع بعض مع الزملاء باش نعلقوا عليهم رفقه ضيفيه ونرجعوا. يلا حاطيني مقطع اول، يلا. تقول باللي هكا جات من عند ربي بعضهم بعض، الناس غادي تقول هذا لا، غادي يفهموا مع الوقت. ياك بوك ما شكيتش انا شو يصير، بوك لو كان يعرف غادي يحبس les contrats ويطردني من l'équipe باينة. فيك ال contrat ولا انا؟ باينة باللي انت، بصح انا ماذا بيا نبني l'avenir، وهاد l'avenir اللي ما فيهاش انت ما عندي ما ندير بها، بصح انت اللي غنعيشو.